السلام عليكم، مرحبا بكم في بودكاست زوج صحابات زوج خواتات. こんにちは. بودكاست تاع زوج بنات ما تفرقهمش غير الموت. مرحبا بك شهرور. مرحبا بيا يا اختي، البودكاست تاعي وتاعك، مانيش ضيفه عند امك. صحة شهرة نيشان. شهرة، قبل ما نبدو البودكاست بغيت نوصيك بلي البودكاست موجه للجمهور الكبير المحترم، لا ما نوصيك. توصيني زعما شاه توصيني هذه يا اختي؟ اللي ما في كرشه تبان ما يخاف من النار. انا ما عنديش علاش نخاف، نقول لهم شكون راه مور الكاميرا. المخرج. واه واه، المخرج. المهم احلام، دعينا نبدا بموضوعنا الاول في هذا البودكاست اللي هو الكرامه. احلام، هل تعرفين معنى الكرامة؟ سؤال جيد شهرة، انا تباني الكرامه. لا لا، stop، انا تباني ما تعرفيش الكرامة احلام. الكرامة انا نقول لكم، نقول للجمهور شهي الكرامه، هي كي يروح ويخليك ويبلوكيك ما تحليش faux compte باش تهضري معاه. مانيش نهضر عليك. الكرامة ماشي تدلي روحك في كل عيد #عيد مبارك يا احلى ما شافت عيني. كرامة كي صاحبتك لي كيما اختك، #زوج صحابات زوج خواتات، امنيها هي وما تامنيش هو، surtout على واحد وجهه كحل مبقق ويلبس السليم. المخرج جاف، جيبوا له الماء. ياك شهرة. شهرة، ما رأيك في الشيرات اللي حبسوهم في barrage، عافانا الله وإياكم الجمهور الكريم، مع أصحابهم أيا يحكموهم ويدوهم للسونترال والشيرات تتغاشى لهم تما وتقول لهم oui اليوم با غادي يقتلني؟ ما رأيك في هذا الموضوع؟ من هذا المنبر بغيت نقول للجمهور، سمحي لي احلام، كي يكون عندكم سن الرشد ما يديروا لكم والو. انا تبان لي نكملوا الحلقة هنا شهر. ولا نكملوا هنا خير. المهم كانت هذه اول حلقة لبودكاست زوج صحابات زوج خواتات، ترقبونا في الحلقة القادمه، الى اللقاء. こんにちは. こんにちは.